بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم انشاءاللہ العزیز الٹا پیش کی مشق پڑھیں گے۔ لام زبر لها واو پیش ہو له لام زبر لها واو پیش ہو له لام زبر لها الٹا پیش ہو له لام زبر لها الٹا پیش ہو له دال الف زبر دا واو پیش ہو دال زبر دا داوود دال الف زبر دا واو پیش ہو دال زبر دا داوود دال الف زبر دا واو الٹا پیش و دال زبر دا داوود دال الف زبر دا واو الٹا پیش و دال زبر دا داوود همزة ثا زبر أث قاف زبر قا أثقى لام زبر لها الٹا پیش هو أثقله همزة ثا زبر أث قاف زبر قا أثقى لام زبر لها الٹا پیش هو أثقله كاف زبر كلام زير لميم کھڑا زبرنا كلمة تا پیش تو ها الٹا پیش هو كلماته كاف زبر كلام زير لميم کھڑا زبرنا كلمة تا پیش تو ها الٹا پیش هو كلماته حا زبر حميم زير ميرا زبر رها الٹا پیش هو حميره حا زبر حميم زير ميرا زبر رها الٹا پیش هو حميره سين با پیش صبحا کھڑا زبر حا صبحا نون زبرناها الٹا پیش هو سبحانه سين با پیش صبحا کھڑا زبر حا صبحا نون
زبرنها उल्टा पेश हु सुबहानहु همزة خا زبر أخ را زبر را أخ را جيم زبر جها उल्टा पेश हु أخرجه همزة خا زبر أخ را زبر را أخ را جيم زبر جها उल्टा पेश हु أخرجه همزة ميم زبر أمرا पेश रुहा उल्टा पेश हु أمره همزة ميم زبر أمرا पेश रुहा उल्टा पेश हु أمره واو زبر وهمزة نون زبر أنت ميم بيشتم وأنتم تانون زبر تنظى بيش ضرا واو بيش رونون زبرنا تنظرون وأنتم تنظرون واو زبر وهمزة نون زبر أنت ميم بيشتم وأنتم تانون زبر تنظى بيش ضرا واو بيش رونون زبرنا تنظرون وأنتم تنظرون را زبر راسين واو بسلام زير لها كرزيره رسوله را زبر راسين واو بسلام زير لها كرزيره رسوله را زبر راسين उल्टा पेश सूलाम जेर लिहा खड़ा जेर ही रसूलिही را زبر راسين उल्टा पेश सूलाम زير لها खड़ा زير ही رسوله همزة قاف زبر أقبى زبر برا زبر رها उल्टा पेश هو أقبره همزة قاف زبر أقبى زبر برا زبر رها उल्टा पेश हु أقبره نون حا زبر نحنون पेश نو نحن لام زبر لها उल्टा पेश هو له نحن له ميم سين पेश मुस्लाम जेर لمسلمين واو पेश मुनून زبرنا مسلمون
نحن له مسلمون. نون حازبر نحن پیش نو نحن لام زبر لها الٹا پیش ہو له نحن له میم سین پیش مسلم زیر لمسلم میم واو پیش مونون زبرنا مسلمون نحن له مسلمون. فایا زیر فيها کڑا زیر ہی فيه. فایا زیر فيها کھڑا زیر ہی فيه. حمزہ با زیر ابرا کھڑا زبر را ابراها کھڑا زیر ہی میم زبر ما ابراہیم. حمزہ با زیر ابرا کھڑا زبر را ابراها کھڑا زیر ہی میم زبر ما ابراہیم. واو زبر وهمزة سين زير اسميم كرا زبر ما واسما عين يا زير عيلام زبر لا واسماعيل. واو زبر وهمزة سين زير اسميم كرا زبر ما واسما عين يا زير عيلام زبر لا واسماعيل. واو زبر وهمزة سين زير إسحاق كرا زبر حا وإسحاق قاف زبر قا وإسحاق. واو زبر وهمزة سين زير إسحاق كرا زبر حا وإسحاق قاف زبر قا وإسحاق. جزاكم الله خيرا.